بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم مشاهدينا الأعزاء. طبعا اليوم عندنا كيا سيراتو موديل 2005. السيارة تعطل في التشغيل. شوفوا تو نولع ignition اون، نولعه. شوفوا السيارة تاخذ وقت. شوفوا تجربة أخرى تاخذ وقت حتى تشتغل السيارة. طبعا شفنا الأكواد فيها كود سيستم تولين، ففي عندنا البنزين شوية، هواء كثير، لكن البين ان البنزين شوية فيها السيارة. وحسب الزبون يقول ان على الطريق السيارة ما فيها اي مشكلة، المشكلة فقط في لحظة التشغيل، يعني ستارتنج. فهذا الاغلب يكون عندنا تسريب في منظومة البنزين، فتون نفحصه ان شاء الله، نقيس الضغط ونشوفه في تسريب ولا لا. طبعا رابطين جهاز الفحص. شوفوا الكود سيستم تولين at higher load بنك 1، هي طبعا بنك 1 السيارة. فتو نشوفوا لما نقيسوا ضغط مضخة الوقود. انا طبعا يجي منين ما خاش الهوز، جاي من مضخة الوقود، خاش المسطرة الرشاشات البخاخات، نقدر نقيسوه. طبعا هن نحطوا الهوز اللي جاي نحطوه هنا، وهذه نحطوها في مسطرة البخاخات، ونقيسوا من هن حول الغطاء هذا الكفر، ونقيسوا من هن. لكن احنا شاكين ان المشكلة كلها تسريب داخل المضخة، فاختصارا الوقت حنقيسه على المضخة على طول. هي الافضل اول شيء تقيس من هن. اذا كان لقيت الضغط يصير تسريب، لما ignition اوف يصير تسريب. التسريب احتمال يكون عندنا من البخاخات، واحتمال يكون عندنا من الداخل في البومب نفسه، في البومب اسمبلي. فشنو نديرو؟ فنقيسه غادي. اذا كان التسريب راح، معناه التسريب كان عندنا من البخاخات. اذا كان التسريب قاعد، معناه داخل الفيول بومب اسمبلي نفسه. لكن تو حنقيسه على الفيول بومب على طول نحن. وهذا لو السيارة جت في مطب والله في حادث لا قدر الله، هذا اللي يفصل. طبعا هذا الفيول كتف يفصل على الموجب على مضخة الوقود على طول. فهذا تو حنوصله في الفيول بامب اسمبلي، وهذا نوصله في الهوز اللي جاي داخل الفيول بامب، ونقيسه من هنا. نحطوا ساعة الضغط، طبعا ساعة الضغط هذه، ونثبتوا هذا هنا باش نقيسوا بيه. حنشوفوا ان شاء الله. تو طبعا وصلنا ساعة الضغط. شوفوا نخشوا على الاكشويشن تيست. شال فيول بامب ريلي، ريستارت. شوفوا لما يعطي يصعد معنا، لما يفصل يعطي الريلي ويفصل، لما يفصل يصير تسريب، ينقص على طول الضغط. شوفوا تو درنا له ستوب الريلي. شوفوا الضغط كيف نزل. حنشوفه مع التشغيل. طبعا ضغط السيارة المفروض 49.8، تقريبا 50 بي اس اي. حنشوفه مع التشغيل الضغط، ونحاولوا نشغلوا السيارة. شوفوا الداخلية. شوفوا ما فيش اي تسريب. هذا الهوز الاصلي طبعا، حقين في التحويلة، وهنا التحويلة نقيسه منها، وهنا راكب على الفيول بامب اسمبلي. نشوفه حتى في ضعفه. شوفوا 28 بي اس اي، هو المفروض يقعد 50 لكن قاعد 28 بي اس اي. شوفوا حتى مع دعس البنزين تو نشوفوا كيف يقل الضغط. شوفوا اوكي معطي 28. شوف كيف ينزل لعندنا 20. ينزل الضغط. شوفوا حتى لما نطفوا السيارة ايش يصير في الضغط، على طول نزل. نحاول ندوره. شوفوا نزل الضغط على طول. فلما ينزل الضغط وجوب ندوره، المسطرة البخاخات تكون فاضي ما فيها بنزين، تاخذ وقت حتى تمتلي بنزين. شوفوا ندوره. شوفوا تاخذ وقت حتى تمتلي بنزين، وبرضو الضغط ناقص.
الضغط مفروض 49.8 تقريبا 50 بي اس اي. نشوفوا الضغط تقريبا النص. شوفوا تو قاعد 26 الضغط تقريبا النص. شوفوا لما نطفوا على طول نزل الضغط. المفروض الضغط يقعد ثابت. فهنا الضغط شنو اللي يسبب انه ينقص الضغط؟ طبعا الريجوليتر فيول بريشر ريجوليتر داخل مضخة الوقود، داخل فيول بامب اسمبلي نفسه اللي هو هنا داخل. فكذلك الفيول بامب نفسه فيها تشيك فالف، المفروض ما ترجعش البنزين. فمرات المشكلة في الفيول بامب نفسه، ومرات الفيول بامب نفسه ضعيفة، ومرات الهوز اللي داخل، مرات الهوز اللي داخل والله فيول بامب اسمبلي نفسه فيها تسريب. فهذه تسبب شنو؟ ان الضغط ينقص، ولما نحط الإجنيشن على الاوف ينزل على الزيرو. فهذين كلها اسباب تؤدي لنقص هذا الضغط. طبعا تكمل على العمل اللي خذيناه نشوفه نظريا. طبعا هنا داخلين على السيارة، طبعا هي نفس كيا سبكترا، فقط سعة المحرك تختلف، لكن النظام الآخر شبه واحد هو. فنشوف الفيول بريشر سبيسيفيكيشن. هنا أعطانا شنو ستاندرد فاليو اللي هو شنو 49.8 بي اس اي. هذا الضغط اللي المفروض يكون ضغط منظومة الوقود عندنا. فنشوفه توه description. نشوفه حتى معطينا الفيول تانك كم معطينا، الكباستي 55 لتر. الفيول ريتيرن سيستم، النظام الراجع في السيارة هذه شنو؟ ريتيرنلس بدون راجع. والفيول فلتر تايب قال لك شنو؟ هاير بريشر تايب بيلتن فيول بامب اسمبلي، موجود في داخل الفيول بامب اسمبلي نفسه، في علبة الفيول بامب نفسه. فيول بريشر ريجوليتر بيلتن فيول بامب اسمبلي اللي هو شنو؟ معدل شنو؟ يعني المصمم على 49.8 بي اس اي، يفتح معنا منظم ضغط الوقود. فيول بامب الكتريكال تانك تايب اللي هي كهربائية داخل التانك. طبعا فيول ديليفري ديزاينز عدة تصاميم يعني لإيصال الوقود إلى البخاخات يعني. فطبعا هنا التايب اللي تو نشتغل عليه شنو؟ ميكانيكال ريتيرنلس بدون خط راجع ميكانيكيا. نشوفه طبعا هنا موضح لنا عندنا الفيول بامب. هذا طبعا ليت سترينر اللي هو اغلبهم يقولوا له فلتر، اللي يكون في الفيول بامب من الاسفل. بعدين عندنا فيول بامب، بعدين يمشي خط من هنا يطلع برا، وهو نفسه يعطي منه شنو؟ يعطي منه خط شنو؟ للفيول بريشر ريجوليتر، بحيث انه لما يزيد الضغط يصرف وين؟ داخل التانك. ويمشي من هنا وين؟ فيول فلتر، بعدين يمشي لمسطرة البخاخات. وهنا عندنا انجكتور زر البخاخات. عندنا هنا بريشر جيج يقيس الضغط. نفس الوقت في بعضها شنو؟ في بعضها يكون يطلع من الخط، يطلع طول من الفيول بامب. الفيول بامب يمشي طول برا، يلقى شنو؟ فيول فلتر، وهو نفس شنو؟ فيول بريشر ريجوليتر نفس الشيء. وبعدها يمشي لمسطرة البخاخات عندنا. فهذين اثنين شنو؟ تكنيكالي قال لك شنو؟ there is still a return. تقنيا هو مزيل في عندك راجع. it's just not attached to the fuel rail. هو فقط يعني ماهوش قاعد على الفيول ريل في الاخراج. طبعا هذا ريتيرنلس. بالنسبه للريتيرن تايب نجد شنو؟ ان الراجع موجود هنا، وعندنا هوز يرجع شنو؟ للتانك. لكن في شيء اغلب والله كل الفيول بريشر ريجوليتر اللي داخل الفيول بامب اسمبلي، التصريف متاعه هذا يحطوا فيه شنو؟ داخل الفيول بامب اسمبلي نفسه، بحيث ان الفيول بامب اسمبلي تقديمه ممتلئه بالبنزين، وفي نفس الوقت يبرد شنو؟ الفيول بامب. يعني مهما نزل مستوى الخزان عندك، فالريجوليتر التصريف متاعه يصرف فيه داخل الفيول بامب اسمبلي اللي عند شنو؟ تقدر دائما ممتلئه كتبريد للفيول بامب. فنشوفه طبعا هنا عندنا عليه مثال، وهنا عندنا عليه مثال بالنسبة للفلتر يكون شنو؟ مع الريجوليتر نفسه. وهنا الريجوليتر اللي يكون داخل الفيول بامب اسمبلي. فهنا نشوفوا هذا شنو؟ الفيول بريشر ريجوليتر
موجود داخل الفيول بامب اسمبلي، هذه اللي هي هونداي فيرنا موديل 2002. شوف في داخل فيول بامب اسمبلي نفسه، هذا طبعا هو نفسه، هذا هو الفيول بريشر ريجوليتر طبعا. وبالنسبة لهذا قلنا في الفيول فلتر وفيول بريشر ريجوليتر مع بعضهم في نفس الشيء. هنا نشوف المثال متاعنا اللي وضع تبع دوج داكوتا موديل 2002 نفس الشيء. طبعا هذا تنشوف الصورة الأخرى هذا مكسور فيها، لكن حتى يكون واضح من هنا يعني نوضح لك. شوفوا هنا واضح الفلتر من هنا، طبعا واضح علينا الفلتر من الداخل، شوف الفلتر واضح. نشوفوا هذا طبعا هو نفس اللي يخرج من هنا يمشي شنو الفيول ريل، لكن من هنا مضخة الوقود وين تعطي مضخة الوقود؟ تعطي هنا مضخة الوقود، وبعدين التصريف وين والفتحات هذه يتصرف من الراجع، وهو نفس يعني فيول فلتر وفيول بريشر ريجوليتر، يدخل المضخة من هنا ويرجع من وين؟ من هنا داخل التانك، ومن هنا يخرج شنو المسطرة البخاخات هذه المكسورة قلنا عليه. كذلك في الفاحص انت لابد تقعد فيه، يعني مش تعتمد اعتماد كلي على برامج الصيانة وكذا. نشوفوا مثال على ذلك تو. نشوف هنا قياس الضغط بالنسبة لهذه أول جدول السيارة شغالة. نجي نشوف الفيول بريشر تو لو، إذا كان لما قسنا لقينا الفيول بريشر تو لو يعني قليل جدا، ماهوش ال50 بي اس اي والله قليل جدا، معناه شنو؟ قالك بلوكد فيول فلتر، احتمال عندك شنو عندك فلتر متسخ، يعني suspected area المنطقة المشكوك فيها ولا كذا اللي هو الفيول فلتر. مرات عندك فيول ليك on the fuel pressure regulator that's assembled on the fuel pump because of poor setting of the fuel pressure regulator. مرات عندك السيل والأورينج بتاع الفيول بريشر ريجوليتر في مشكلة، هذا شنو؟ فيول بريشر ريجوليتر احتمال في مشكلة. مرات عندك ليك من الفيول بريشر ريجوليتر. بعدين قال لك فيول بريشر تو هاي، إذا كان عندك فيول بريشر تو هاي هذا كيف ما مر معنا انسبكتر اللي قبل لقينا ضغطه 108 تقريبا المفروض 49.8، معناه شنو؟ عندك ستاكينج فيول بريشر ريجوليتر، يعني المنظم تاعك ما يفتحش قاعد مسكر فيول بريشر ريجوليتر. لكن هنا قال لك اذا كان لقيت البريشر تو لو مرات عندك يا فلتر متسخ متسكر، يا اما عندك شنو؟ يا اما عندك ليك من البريشر ريجوليتر. لا مرات عندي ليك مش من البريشر ريجوليتر، مرات عندي ليك من الخط الفيول بامب نفسه، فتنشوفوه معنا في المثال ان شاء الله. وبعدين هذه طبعا السيارة شغالة، بعدين بعد نطفوا السيارة نشوفوا بعد نطفوا السيارة فيول بريشر دروبز سلولي افتر انجن ستوبت، إذا كان تم الفيول بريشر ينقص بشوي بشوي، يعني النقصان متاعه قليل. هنا عندك انجكتر ليك شنو؟ عندك البخاخ يسرب، المنطقة المشكوك فيها اللي هو البخاخ انجكتر. إذا كان الفيول بريشر دروبز immediately after engine is stopped، إذا كان يعني لما طفيت على طول نقص عندك نقص على طول، يعني نفس ما يصير معناه قال لك شنو؟ the check valve within the fuel pump is open. فيول بامب لا هذه مش شرط ان التشيك فالف، طبعا الفيول بامب مصمم على اساس ان فيها تشيك فالف، صمام عدم الرجوع. لما تطفي السياره الصمام هذا ما يسمحش بالبنزين من يرد يعني من خط الفيد، خط التغذيه اللي تغذي منه المضخه. فهنا نجوك شرح توضيحي. طبعا هذه كلها هذه اللي هي فيول بامب اسمبلي، هي اللي هي القطعة البيضاء ولا كذا اللي تكون فيها الفيول بامب والريجوليتر وكذا اللي يخرج من الهوز اللي يمشي لمسطرة البخاخات. طبعا النظام الدليفري في السيارة هذه اللي هي طبعا تكلموا السيراتو فيول متاعها ريتيرنلس بدون خط راجع. هذه كتوضيح يعني طبعا بصورة مبسطة. طبعا أنا عندنا سترينر مش موضحين هذه الفيول بامب بعدين تعطي داخل الاسمبلي اللي هي فيها فلتر داخلي، طبعا تعطي فيه الفلتر هذا. لكن كتوضيح هي اصلا تعطي شنو؟ تعطي توزع شيئين، تعطي هنا للفيول بريشر ريجوليتر اللي هو يفتح ضغط 50 بي اس اي، وتعطي وين؟ تعطي برا عندنا على الفيول بامب اسمبلي برا. هي هنا بعدين الكفير هوز تاع السياره اللي مشي وين؟ مشينا الفيول ريل مسطره البخاخات. كانت الصورة توضيحية طبعا حتى البخاخات. هنا عندنا الفيول انجكترز من البخاخات. فلما نحن نجو نقيسه مثلا نقيسه هنا، قلنا أول شيء نقيسه هنا تمام، قسنا هنا اللي هي هذه نثبتوها نفس ما هي نثبتوها. هذه تدخل داخل مسطرة البخاخات
ومسطرة البخاخات فيها مسمارين، ونربطوا الصواميل مسطرة البخاخات. بعدين هذه نفكوا الصواميل اللي هنا، ندخلوا شنو الهوز اللي داخل مسطرة البخاخات، ندخلوه داخل هنا ونربطوا الصواميل عليها. بعدين نقيسوا من هنا، نحولوا الكفر هنا، نقيسوا باستخدام ساعة الضغط، نركبوا هذه هنا، بعد نفكوا الغطاء الكفر ونقيسوا الضغط. مثلا ما لقيناش الضغط عندنا المفروض 49.8 اللي هو 50 بي اس اي تقريبا، ما لقيناش 50، لقيناه اقل من 50. شنو معناها؟ معناه عندنا ضغط ناقص. لكن اهم شيء ما فيش تسريب، لما طفوا السيارة ما فيش تسريب. هنا عندنا ضغط ناقص، عندنا ضغط ناقص. اذا كان لقينا ضغط واجد معناه عندنا فيول بريشر ريجوليتر هذا ما يفتحش بكل. ضغط البومبه طبعا الفيول بامب اغلبا ضغط حتى فوق ال100، فوق ال100 بي سايد تضغط اصلا، لكن اللي يصرف فيه شنو؟ فيول بريشر ريجوليتر. فمثلا لقينا الضغط هنا عندنا اقل من الضغط المطلوب 40 والله كذا. مرات عندنا احتمال شنو؟ عندنا احتمال الفلتر الداخلي اللي فيه البامب فيه مشكله، احتمال اللي فيه البامب نفسه فيها مشكله. فهنا شنو؟ نضطروا ان نفكوا هذه برا ونجربوها برا ونشوفوها الفيول بامب، ونشوفوا الفيول بريشر ريجوليتر، نراقبوه هل يفتح ما يفتحش. لكن اذا كان لقيناه كيف قلنا لكم اكثر من ضغط مطلوب واجد معناه الفيول بريشر ريجوليتر هذا ما يفتحش. لكن نجو للتسريب مثلا، لما طفينا السياره نزل على طول الضغط. شنو معناه الضغط نزل على طول؟ مرات عندنا تسريب في البخاخات، فهنا نستبعدوا القصه هذه، نسيبوا هذه من هنا ونجو وين؟ نجوها بدل ما نفكوا البخاخات الاسهل لنا شنو؟ نجولهن. طبعا هذا الهوس اللي راكب هنا نفس هذا بالضبط، فنركبوا هذا وين؟ نركبوها في اللي طالع من الفيول بامب، والهوس هذا نركبوها ونفتح هذه ونقيس من هنا على نقيس الضغط من هنا نفس ما قسنا من بدري. اذا كان لقينا مشكله مازالت قاعده معناها مشكلتنا هنا. اذا كان لما قسنا من هنا الضغط يبقى ثابت بعد نطفوا الاجنيشن اوف والله نديروا انرجايز الريلي اللي فيه البامب ونطفوا يمسك الضغط، هنا معناها المشكله كانت عندنا تسريب في البخاخات. والا معناها عندنا المشكله شنو؟ داخل. المشكله داخل ايش هي؟ يقول لك شنو تسريب؟ معناه شنو؟ السيل في الفيول بريشر ريجوليتر. لا، نحن مرات عندنا تسريب، مرات عندنا في ايوه في الفيول بامب التشيك فالف نتاع الفيول بامب. مفروض لما تمشي بنزين ما عادش تسمح له انه يرجع في تشيك فالف نفسه فيول بامب. اذا كان عطلان معناه ضروري تغير فيول بامب نفسه الموتر هذا. اذا كان مثلا التسريب احتمال من التشيك فالف هذه، احتمال عندنا تسريب مثلا من هنا داخل في البامب اسمبلي، تصير ان في البامب اسمبلي نفسها تقدر تسرب برا، تسرب داخل التنك. واحتمال عندنا تسريب من هنا لهنا في هوس، من هنا لهنا في هوس تلقاه. مرات تجد ان التسريب في الهوس هذا في تسريب، فهذين كلهم يسبب شنو؟ ان الضغط ينقص. لكن لما تطلعها برا وتفحصها برا، تحطها في قارورة والله كذا شفافة تفحصها امامك، تبين معاك منين التسريب بالضبط اللي عندك يعني. ومرات عندك في البريشر ريجوليتر يفتح بنسبة معينة، ولا نفس ما صار معنا في الدوج يفتح بنسبة المطلوبة، لكن لما يغلق ما يغلقش كلي، فيسرب شنو؟ يسبب في تسريب. ومرات يبقى التسريب هنا بطيء، التسريب بطيء بحيث ان هذه تعطي مثلا نقولوا 100 بي اس اي، يتصرف مثلا هذه اللي تفتح على ضغط 50 مثلا، نقولوا صار هنا اصلا يسرب. فلما تنضغط من هنا وتنضغط من هنا ما عادش عندنا ما يتسرب الا من هنا، تصرف من هنا. لما يجي التسريب بسيط ما يعني شيء، يعني هذا يفتح على ضغط 50، حتى لو صار تسريب مثلا من هنا والله من هنا، مرات الريجوليتر هذا ما يفتحش بكل. لكن اهم شيء شنو؟ عندي ضغط ال50 هنا قاعد عندي. فهذه هي مرات يكون تسريب بسيط انا ما ياثرش على السياره هي تصير، لكن ياثر شنو؟ فقط لما نطفوا السياره تعطل في التشغيل يعني. فهذه فقط يعني توضيح نظام الفيول ريتيرن لس، وحنجو ان شاء الله لتوضيح الفيول ريتيرن، وحنجو الفيول ريتيرن لس اللي هو مش ماهوش ميكانيكال لكن الكترونيك، اللي هو يكون في سيارات الفورد وكذا ما يكونش فيها منظم بكل، وفي بعض السيارات يكون فيها منظمين، وفي بعضها يكون فيها منظم واحد، وفي بعضها تكون بدون منظم بدون فيول بريشر ريجوليتر. فإن أنواع كثيرة إن شاء الله نطرقوا لها في الأيام القادمة إن شاء الله. فهذا ما أردنا توضيحه اليوم، نرجو أن يكون نال إعجاب الجميع، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.